Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc aujourd'hui, on va terminer, toujours on est dans la fiche TD numéro 1 pour les premières années. L1, donc ST, GP, donc كامل هادو عندهم le même programme. Alors, l'exercice 5, راكم تشوفوا c'est la calorimétrie. Donc حنا شفنا في لي كور تاعنا تاع الثيرموديناميك تاع لو دوزيام سيمستر قبل ما نخرجوا للكونفينمون كنا شفنا دو برينسيپ دو ثيرموديناميك كان باقي لنا غير لو troisième. شفنا لو برينسيپ 0 شفنا لو برينسيپ 1. D'accord. Alors كان باقي لنا لو دوزيام برينسيپ دو لا ثيرموديناميك معليش راح نشوفوه في لي كور ديجا بعثنا لكم لو بروغرام سور لا بلاتفورم وراح نديره معكم اوسي سو فورم دو فيديو. دونك لو برينسيپ 0 هو اللي ينطبق على لا كالوريمتري. داكور كنا ديجا شفنا دي زيكزارسيس او نيفو دو كور في لا كالوريمتري جو كوا vous avez fait les TP aussi. Les TP كذلك هنا ينطبق عليهم la calorimétrie, donc le principe zéro de la thermodynamique. Donc le principe zéro de la thermodynamique, c'est un principe, le principe d'équilibre thermique, d'accord? Quand je mélange maintenant deux corps avec un troisième corps, les corps كامل d'accord هاد الاجسام اللي نخلطوهم راح يفون se mettre dans un équilibre في حاله توازن وهذا التوازن يسمى بتوازن حراري un équilibre thermique معناتها كامل راح يوصلوا à une certaine température تاع équilibre d'accord تعرفوا مثلا في الدار تخلطوا الماء سخون مع الماء بارد رايحين يتخلطوا وين تصبح عندهم لا ميم température دونك هذيك لا température نسموها حنا لا température d'équilibre d'accord التوازن الحراري دونك هذا سي لو برينسيپ زيرو ينطبق على لا كالوريمتري alors كالوريمتري علاش هنا باسكو رانا نستعملوا هاد لي ميلونج dans un calorymètre. Donc le calorymètre, حنا شفنا في الديبيوت تاع لي كور la définition des systèmes, عرفنا لي سيستيم عندنا un système isolé. Alors le calorymètre c'est un système isolé adiabatiquement. ما معناتها؟ معناتها ما كانش تبادل حراري ما بين واش كاين داخل في الكالوريمتر والوسط الخارجي من برا. نعطيكم اكزامبل تاع الكالوريمتر. الكالوريمتر عنده لو ميم برينسيپ دي تيرموس يوتيليزي على ميزون. لي تيرموس يستعملوهم لو كافي ولا لو لي ولا لو شود ولا لو فرواد. دونك هادوك نستعملوهم بور كونسيرفي لا تمبيراتور مثلا دو كافي. Quand on prépare un café مثلا on veut conserver la température de café on le met dans un thermos. Alors هذاك لو تيرموس ما يخليش الحراره تاع القهوه تاع لو كافي تخرج للوسط الخارجي. دونك هذا هو لو بوت تاع لو تيرموس. دونك سي لو ميم بوت دو كالوريمتر. دونك لو كالوريمتر je crois que vous avez commencé les TP وراكم خدمتوا فيه في لي تي بي دونك اون في دي ميلونج دونك هذاك لي ميلونج تاعنا الداخل اللي نخلطوهم راحين يتخلطوا درجه الحراره راح تكون غير الداخل ما كانش درجه حراره راح تخرج برا ما كانش كميه حراره تخرج للوسط الخارجي داكور الوغ كاين غير اون فوا تشوفوا في التمرين عندنا ان كالوريمتر اول حاجه تجيكم الاذهان تاعكم تكتبوها في لا سوليوشن تاع التمرين تاعكم لا سوم دي كونتيتي تشالور ايغال زيرو. ما معناتها لا سوم دي كونتيتي تشالور ايغال زيرو؟ معناتها كل كميه الحراره اللي موجوده في الوسط تاع الكالوريمتر هذوك راح يتبادلوا ما بيناتهم. معناتها اكيد راح يكون كاين جسم ساخن لا تمبيراتور تاعه طالعه مثلا كيما هنا في التمرين هذا عندنا او شود اي اون تمبيراتور 80 دونك هو اللي غادي نستعملوه كجسم سخن داكور وراح نحطوا معاه ماء بارد او فخوات اي تمبيراتور 20 دونك هذا هو الجسم البارد. دونك هنا واش راح يكون عندي؟ راح يكون عندي هذا الجسم الساخن اللي عنده لا تمبيراتور كيفاش عرفت باسكو لا تمبيراتور تاعه طالعه هو راح يمد كميه حراره لهذا الجسم البارد اللي راه لا تمبيراتور تاعه 20. دونك كاين فقط تبادل حراري ما بين الاجسام الموجوده داخل هذا الكالوريمتر. دونك ما كانش كميه حراره تخرج للوسط الخارجي. دونك على هذه لازمني نكتب لا سوم دي كونتيتي دو شالور يساوي الصفر. ما كانش كميه حراره تخرج للوسط الخارجي. هذا هو دائما كي تشوفوا كالوريمتر اول حاجه تكتبوها هي اللي حتحل لكم لا سوليوشن تاع التمرين. دونك راح نبدا نقرا مع بعض. دونك هنا في التمرين هذا اكزرسيس 5 يقولنا دون لي بارتي ا بي اي سي le même calorymètre est utilisé. Donc هنا شفتوا في التمرين بلي عندنا A و B و C. سي دي بارتي اجزاء منفصله على بعضها. مي هنا راه سهل عليكم قال لكم بلي في الاجزاء هاد الثلاثه كامل عندي لو ميم كالوريمتر. علاش؟ معناتها عندي لا ميم كاباسيتي كالوريفيك دو كالوريمتر راح نخدم بها في التمارين الثلاثه كامل في الاجزاء الثلاثه كامل A و B و C. داكور alors on va lire ensemble donc la partie A راكم تشوفوا راني شويه نحاول نشرح لكم بالعربيه باش تفهموا مي حاولوا تتعلموها نهار ليكزامان ما كاش الاستاذ راح يشرح لكم التمرين باللغه العربيه. دونك في لا بارتي A عندنا on a 100 grammes d'eau chaude à la température T2 دونك هنا لا تمبيراتور سماها هو T2 داكور قادر هو يسميها لكم تي وانتم في التمرين بعد تحكموا فيها سموها تي 1 سموها تي 0 تسميها تي 2 كيما حبيتوا. دونك هنا في التمرين الى اكزيجي سمى لكم هاد لا تمبيراتور تاع لو شود à la température T2 80 degrés Celsius sont introduites dans un calorymètre d'accord contenant déjà initialement
80 grammes d'eau froide à la température T1 20 degrés Celsius. Donc نشرح بالعربية. عندنا 100 غرام من ماء سخن à la température سماها 80 degrés Celsius. دخلناها sont introduites dans un calorimètre. دخلناها في calorimètre. هذا الكالوريمتر contenant initialement معنا كان قبل واش فيه هذا الكالوريمتر؟ فيه 80 غرام من ماء بارد على température T1 20 degrés Celsius. دونك على هذيك حنايا كي زدنا الماء سخون قلنا لا température تاعها T2 بما انه الكالوريمتر كان قبل فيه ماء بارد دونك قلنا لا température تاعها T1 20 degrés. دونك هنا ركزوا معايا مليح كي يقول لك باللي le calorymètre contenant initialement 80 grammes d'eau froide à la température T1 20 degrés Celsius هذه T1 تمثل ماذا؟ تمثل la température تاع l'eau froide et en même temps c'est la température du calorymètre. D'accord? Parce que le calorymètre راح تكون عنده la même température تاع الجسم الاول اللي يكون فيه. اوكي؟ من بعد حنا واش زدنا له 100 غرام تاع ماء سخون à 80 degrés Celsius. Alors نكمل التمرين. La température d'équilibre atteinte est de 50 degrés Celsius. Donc هنا كي خلطناهم في الكالوريمتر قلت لكم غادي نابليكو le principe zéro de la thermodynamique. Donc راح نوصل à une température d'équilibre. Donc غادي حالة توازن. Donc واش صرالي هذاك الماء سخون دونك هو غادي نعتبره كجسم ساخن راح يمد une quantité للجسم البارد اللي هو ماذا؟ اللي هو الماء البارد والكالوريمتر. داكوغ باسكو في زوج راهم عندهم لا تمبيراتور 20 دوغري سلسيوس دونك راح يمد لهم كميه حراره وفي ثلاثه اللي هما ماذا ثلاثه الماء البارد والماء السخون داك الماء السخن والماء بارد والكالوريمتر دونك عندي ثلاث اجسام هنايا دونك هادو ثلاث اجسام راح تصبح عندهم à l'équilibre une température 50 degrés Celsius. Donc هنايا السؤال واش رانا نحوسو يقول لك déterminer la valeur en eau du calorymètre. Alors هاد la valeur en eau واش نلقاوها في la capacité calorifique du calorymètre. Généralement les calorymètres هادو راح نشروهم d'accord. Alors هاد les calorymètres عندهم une capacité calorifique d'accord. كيما la capacité calorifique مثلا تاع الماء ولا تاع اي جسم واحد اخر كيما هنا راح في السؤال الثاني راح نحوسوا على la capacité calorifique ولا thermique تاع le cuivre etc. donc شفنا باللي هاد la capacité calorifique ولا la capacité thermique هي عباره عن ماذا؟ قلت لكم درناها في الكور هي عباره عن la quantité d'énergie ou la quantité de chaleur d'accord nécessaire pour augmenter la température d'un corps d'un degré, d'accord, pour une quantité de matière, soit 1 gramme ou le kilogramme ou le 1 mol. كيما هنا مثلا الماء واش لقينا بالسي تاع الماء ليكيد هي 1 كالوري بار غرام بار كلفين. ما معناتها؟ معناتها هنايا عندي 1 غرام من الماء اليطا ليكيد داكور باش نطلع لا تمبيراتور تاعه فقط ب 1 دوغري بدرجه واحده خاصه 1 كالوري داكور. لا غلاس لا لا غلاس هنا تشوفوا لا كاباسيتي كالوريفيك تاعها مالغري سي لا ميم ماتيير الماء مي الحاله الفيزيائيه تغيرت. الحاله الفيزيائيه كي تغيرت وصبح غلاس اصبح ليطا فيزيك سوليد هنا احتاجينا 0.5 معناتها باش نطلع الواحد غرام تاع لا غلاس نطلع لا تمبيراتور تاعها ب 1 دوغري خصني 0.5 كالوري d'accord vous voyez شنو هي لا كاباسيتي كالوريفيك. donc la valeur en eau تاع الكالوريمتر راح نلقاوها في لا كاباسيتي كالوريفيك دو كالوريمتر. لا كاباسيتي كالوريفيك دو كالوريمتر هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن هاد لا valeur en eau d'accord fois la capacité calorifique de l'eau liquide d'accord je dis bien de l'eau liquide d'accord. alors زين نكمل معكم قراءه تاع كاع الاسئله ونعاود نرجع ديريكتومون لا سوليوشن. alors الجزء الثاني ب واش قلنا لو كالوريمتر اي فيدي. alors في البدايه تاع التمرين قالنا بلي عندي لو ميم كالوريمتر دونك الان رحنا فرغنا هذاك الكالوريمتر كامل من الماء اللي كان فيه داكوغ صبح لنا فيد. واش حطينا فيه؟ حطينا فيه 270 غرام من ماء بارد à 25 degrés Celsius. donc je répète je lis en français le calorymètre est vidé d'accord فرغناه. ensuite il est rempli avec 270 grammes d'eau froide à la température 25 degrés Celsius. donc حطينا فيه 270 غرام من الماء البارد à la température 25. donc هاد la température 25 تمثل ماذا؟ تمثل la température تاع l'eau froide et la température du calorymètre aussi d'accord parce que le calorymètre حطينا فيه الماء donc راح يدي la température تاع هذاك الماء الجسم الاول اللي حطيناه فيه. ensuite واش درنا virgule une plaque de cuivre de masse 400 grammes à la température 106 degrés Celsius est introduite dans le calorymètre. donc واش درنا جبنا قطعه من النحاس cuivre الكتله تاعها 400 غرام سخناها صبحت لا température تاعها 106 degrés Celsius je crois هذا c'est un TP
c'est troisième ou la quatrième TP, je ne me rappelle plus, je ne sais pas les TP, mais je crois que c'est une partie de TP. Donc, تسخنوها sur une plaque chauffante, تصبح la température تاعها 106 degrés Celsius, نرفد هذيك القطعة تاع النحاس ونرميها في الكالوريمتر ونغلق. هنايا كذلك je vais obtenir un état d'équilibre, d'accord. Donc, هذه الأجسام تاعي اللي هي ماذا؟ calorymètre, d'accord. L'eau froide et le cuivre. كامل ils vont se mélanger. D'accord, ما بيناتهم راح يصرى ما بيناتهم تبادل حراري ونوصل à une température d'équilibre هي 60 degrés. دونك هنا الجسم الساخن تاعنا هو ماذا؟ هو لا ماس دو كويفر. دونك راح يمد لي اون كونتيتي دو شالور كميه حراره لماذا؟ يمدها لي للماء البارد والكالوريمتر وتصبح في الاجسام في الثلاثه عندهم اون température d'équilibre تساوي 60 degrés Celsius. دونك هنا لا كيسيون في الجزء بي الجزء الثاني يقول لي كالكولي لا كاباسيتي تيرميك ماسيك دو كويفر باسكو راح نشوفوا بلي لا كاباسيتي هذه تيرميك اما تكون ماسيك اما تكون مولير. دونك هنايا كي تشوفوا كيفاش نتوما تعرفوها كي نشوف لونيتي تاعها مثلا هنايا كيما هنا تاع الماء اون كالوري بار غرام بار كلفين دونك الي ماسيك داكور. هنا مثلا ثاني في التمرين السادس سي 4185 جول بار كيلوغرام بار كلفين دونك بار اون ماس دونك هذه كذلك ماسيك. كي تشوفوها مثلا كالوري بار مول ولا جول بار مول هنايا نسميوها اون كاباسيتي كالوريفيك ولا اون كاباسيتي تيرميك مولير داكور. دونك هنا غير باش كيفاش تعرفوا تعوضوا لا كونتيتي دو شالور في التمارين فقط il dépend de quoi il dépend de des unités. دونك هنايا قلنا لا كاباسيتي تيرميك ماسيك علاش باسكو ديجا عطاونا لا ماس نخدموا بها داكور. غادي نعطيكم كذلك اذا ما عطاونا لا ماس نقدر نحسب لا كاباسيتي تيرميك مولير. دونك من بعد نشوفوها في لا سوليسيون تكون نفهمكم كيفاش. الوغ الجزء الثالث سي dans le même calorymètre. Donc déjà راه قالها لنا في الجزء كاع الاول تاع التمرين. Dans le même calorymètre contenant initialement 200 grammes d'eau à la température 80 degrés Celsius. معناتها في نفس الكالوريمتر ديجا رانا حاطين فيه 200 غرام من الماء à 80 degrés Celsius. دونك هنايا هذه 80 تمثل ماذا؟ تمثل لا température تاع لو شود باسكو راه الماء هنا سخون 80 درجه راه ماء سخن داكوغ. دونك هذه 80 تمثل لا température تاع لو et en même temps elle représente la température du calorymètre. Donc واش راح نديرو؟ on va introduire maintenant راح ندخلوا فيه قطعه من لا glace. on introduit 100 grammes de glace à la température moins 10 degrés Celsius. donc راح نحط فيه une masse قطعه من الجليد كانت في الكونجيلاتور مثلا داكوغ ومجمده à la température moins 10 degrés Celsius داكوغ. نحطها في الكالوريمتر ونغلق. automatiquement là je vais avoir un mélange donc اللي هو ماذا؟ عندي كالوريمتر والماء سخون à 80 degrés Celsius. دونك هذا هو الجسم الساخن تاعنا والجسم البارد تاعنا هنا هو قطعه الجليد لو مورسو دو غلاس كي à moins de degrés Celsius. دونك راح يكون عندي تبادل حراري سي لو برينسيپ زيرو دو لا thermodynamique. دونك راح نوصل à une température d'équilibre. Donc sachant que la température d'équilibre vaut 28,4 degrés Celsius. Alors هنايا كي تشوفوا التمرين كيما هكذا لا température تاعنا وصلت 28,4 degrés Celsius. معناتها الاجسام في ثلاثه اللي هي ماذا؟ كالوريمتر الماء سخن à 80 ولا غلاس صبحت كامل لا température تاعهم 28,4 degrés Celsius. ما معناتها قطعه الجليد هذه دابت داكوغ. دونك elle est passée de l'état solide à l'état liquide. علاش؟ باسكو راه التمبيراتور راها اكبر من الصفر. دونك القطعه تاع الجليد تاعنا هذه 100 غرام دابت كومبليتمون. دونك هنا في التمرين هذا واش يدوموندي منا؟ يدوموندي calculer la chaleur latente de fusion de la glace. داكوغ. شنو هي لا chaleur latente de fusion de la glace؟ شفناها في الكور. لا chaleur latente de fusion هي ماذا؟ هي الكميه تاع الحراره اللازمه داكوغ لقطعه تاع الجليد تاع لا غلاس باش تمر من ليطا فيزيك دو ماتيير سوليد داكوغ ليطا فيزيك دو ماتيير ليكيد داكوغ. دونك نسموها chaleur latente de fusion. جو ريبيت هي كميه الحراره اللازمه داكوغ لذوبان قطعه من الجليد. دونك الوحده تاعها سي دي كوا سوا غادي تلقوها سي دي جول بار مول سوا سي دي جول بار كيلوغرام ولا كالوري باسكو قلنا الوحده تاع القياس تاع الكميه تاع الحراره تاع الانرجي سوا تكون جول اون سيستيم انترناسيونال سوا تكون ثاني كالوري كيما هنا عطينا كالوري داكوغ. دونك جو في باسي directement la solution. Donc la solution de l'exercice 5 راح نبداو بالجزء A d'accord. donc قلت لكم كي اون فوا يقول لكم كالوريمتر دونك راح ديريكتومون تقولوا لا سوم دي كونتيتي de chaleur يساوي الصفر. الوغ هنا في الجزء A راه قدامكم لا فيش دو تي دي واش عندنا كالوريمتر عندنا
eau froide ou عندنا eau chaude. D'accord, هذا ما عندنا. Donc عندنا quantité de chaleur du calorimètre زائد quantité de chaleur d'eau froide زائد quantité de chaleur chaude يساوي الصفر. D'accord, ما كاينش تبادل حراري مع الوسط الخارجي. D'accord. Alors Q du calorimètre c'est quantité de chaleur reçue par le calorimètre. Quantité de chaleur d'eau c'est la quantité de chaleur reçue. هنا من reçue parce que قلنا باللي الكالوريمتر ولو فرويد راه لا température تاعهم هي الصغيره. D'accord, 20 degrés Celsius. Donc, ils vont recevoir une quantité de chaleur. Par contre, l'eau chaude, quand la température est à 80, donc il va perdre une quantité de chaleur. Donc, c'est la quantité de chaleur perdue par l'eau chaude. D'accord. Donc, on a le principe zéro de la thermodynamique, on a un corps chaud, راح يمد une quantité de chaleur au corps froid. Donc, le corps chaud, c'est الماء الساخن, ou le corps froid, c'est le calorimètre ou le ماء, فيزوج. Ils vont recevoir cette quantité de chaleur. Donc, la quantité de chaleur du calorimètre هي بعدا. هي عبارة عن la capacité calorifique du calorimètre. ركزوا معايا مليح. C'est la capacité, parce que هنا كاتبينها directement. C'est la capacité calorifique du calorimètre مضروبة في delta T. D'accord? Alors, la capacité calorifique du calorimètre, c'est quoi? C'est la valeur en eau. هذه لنا كاتبينها حنايا mu. ها نقراوها mu. D'accord? Le symbole هذا mu E. معناتها c'est la valeur en eau. D'accord? Mu هذه E هي la valeur en eau fois la capacité calorifique ou la capacité thermique de l'eau liquide. Donc je répète, la quantité de chaleur du calorimètre هي دائما c'est la capacité calorifique du calorimètre grand C du calorimètre, d'accord? Fois delta T. D'accord? هذا le grand C, la capacité calorifique du calorimètre هي عبارة عن la valeur en eau, d'accord? Fois la capacité calorifique de l'eau liquide. وعطوها لنا حنا في التمرين. Alors دلتا تي تمثل ماذا؟ دلتا تي دائما هي تي فينال موان تي انيسيال. تي فينال اللي وصلنا لها هي ماذا؟ هي تي اكيليبر. تي انيسيال حنا في التمرين اللي كان فيها الكالوريمتر هي تي 1 هي نفسها لا تمبيراتور تاع لو فرويد. داكور؟ الان نجي لا كونتيتي دو شالور ريسو بار لو فرويد هي ماذا؟ هي لا ماس تاع لو فرويد داكور فوا لا كاباسيتي تيرميك تاع لو فرويد لو ليكيد داكور فوا دلتا تي. دلتا تي هنا كذلك تي فينال موان تي انيسيال. تي فينال اللي وصلنا لها هي تي ايكيليب وتي انيسيال سميناها حنا تي 1 في التمرين تاعنا. داكور؟ نجي لا كونتيتي دو شالور دو لو شود هي ماذا؟ هي لا ماس تاع لو شود فوا لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد باسكو ميم شو ا 80 دوغري سلسيوس مازال ليكيد. دونك سي لا كاباسيتي تيرميك دو لو ليكيد فوا دلتا تي. دلتا تي هنا هي ماذا؟ سي تي فينال موان تي انيسيال. تي فينال اللي وصلنا لها سي تي ايكيليب وتي انيسيال اللي كان موجود فيها الماء السائل الساخن لو شود هي تي 2. دونك هادو كامل يساوي الصفر. دونك هنا نشوف باللي واش عوضت هنايا واش هو المجهول الوحيد اللي عندي سي لا فالور اون نو. بوركوا لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد عطاوها لنا في التمرين لا تمبيراتور تي ايكيليب عطاها لنا تي 1 عطاوها لنا لا ماس دو لو فرويد عطاوها لنا تي ايكيليب عطاوها لنا تي 1 عندنا لا ماس دو لو شود عطاوها لنا تي ايكيليب عندنا تي 2 عطاوها لنا. دونك المجهول الوحيد لانكونو اللي عندنا هو لا فالور اون نو هذه مو. داكور نقراوها مو لا فالور اون نو. دونك نخرجها داكور كيما هكذا. اوكي ندي كلش للطرف الثاني. دونك هذه نديها للطرف الثاني نديها للطرف الثاني دونك تخرج لنا بالنيجاتيف ونقسم اوتوماتيكمون على لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد فوا دلتا تي. دونك غادي تشوفوا بلي لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد اختزلت ما نحتاجوهاش ميم با كنت قادر نختزلها غير هنايا داكور باسكو عندي اون ايكواسيون ايغال زيرو دونك نختزل سي تاع اش 2 او تاع ليكيد ما نحتاجهاش كامل وتخرج لكم لا فالور اون نو. بيان سور لا فالور اون نو تخرج لكم بلونيتي تاع لي ماس اللي خدمتو بهم. دونك هنا شفتوا بلي لي ماس خدمنا بهم اون غرام. دونك هاد لا فالور اون نو الوحده تاعها ركزوا معايا دائما الوحده تاعها هي وحده تاع كتله دونك سوا غرام سوا كيلوغرام. دونك هنا تشوفوا بلي في التطبيق العددي دينا لي ماس تاعنا تاع لو فرويد ولو شود بالغرام دونك خرجت لنا لا فالور اون نو تاعنا بالغرام. الوغ بزاف هنا الطلبه يتقلقوا في لي طومبيراتور. حنا كي بدينا الموجود تاع الترموديناميك قلنا في الترموديناميك دائما لا طومبيراتور اللي اون كلفين. دونك هنا غادي تشوفوا في التطبيق العددي غادي تشوفوا بلي لي طومبيراتور خدمنا بالسلسيوس. لماذا؟ باسكو تو سامبلومون كي تكون عندكم لي دلتا تي سي با لا بين دو فير لي كونفيرسيون ما كاينلاش تحولوا لي طومبيراتور تاعكم اون كلفين. لماذا؟ حنا باش نحولوا اون كلفين شايله ندو لا طومبيراتور تاعنا اون سلسيوس ونزيدوا لها 273 داكور باش نحولها اون كلفين. دونك هنا كيكون عندنا دلتا تي
مثلا كيما هنا تي او موان تي 1. الوغ تي او و تي 1 عطاوها لنا بالسلسيوس. دونك انا باش نحولها اون كلفين واش راح ندير؟ راح ندير تي او هذه بالكلفين هي ماذا؟ هي تي او بالسلسيوس زائد 273. داكوغ؟ ناقص تي 1. تي 1 بالكلفين هي ماذا؟ هي ناقص تي 1 بالسلسيوس زائد 273. مي عندي ناقص دونك تولي ناقص 273. دونك شي يولي عندي بين قوسين هنايا؟ تولي عندي تي او بالسلسيوس زائد 273 ناقص تي 1 بالسلسيوس ناقص 273 زائد 273 مع ناقص 273 راح يختزلوا ويبقاو لي لا تمبيراتور اون سلسيوس. دونك دائما كي يكون عندكم دلتا تي سي با لا بين باسكو منا غتزيد 273 ومنا راح تنقص 273. دونك خدموا لي تمبيراتور تاعكم كيما راهم اون سلسيوس. الوغ وين تنحول كلفين؟ كي تكون عندي فقط تي وحدها لا نحول en Celsius. Donc, هنا كتشوفوا même les masses خليناهم ما خدمناش en système international. C'est pas la peine. Ça n'a pas été demandé. كي يكون في التمرين مثلا قلنا حسب لي la valeur en eau en kilogrammes. Là oui, je suis obligé de faire la conversion. Mais هنايا ما عطاوناش قلنا calculer la valeur en eau. خلينا la possibilité نحسبوا l'unité اللي حبينا، الوحده اللي حبيناها. دونك دينا لي ماس تاعنا en grammes ولقينا la valeur en eau تاعنا en grammes. دونك هذا la partie 1 اللي هي la partie A. Alors la partie B واش درنا؟ قلنا لو ميم كالوريمتر الان اون لا فيدي داكوغ وحطينا فيه ماء اوكي وحطينا في هذاك الماء جبنا ان مورسو تاع كويفر داكوغ. دونك هنا لا ميم شوز عندي 3 كي نقولهم بالعربيه 3 اجسام داكوغ. دونك 3 كومبوزي عندنا الكالوريمتر عندنا لو وعندنا لو كويفر. دونك عندنا la somme des quantités de chaleur elle est égale à 0 parce que je suis dans un calorimètre donc c'est un système isolé adiabatiquement d'accord. انا درتها لكم في الكور قلت لكم دائما كتبوا un calorimètre implique un système isolé adiabatiquement donc la somme des quantités de chaleur يساوي صفر. donc عندنا la quantité de chaleur du calorymètre زائد la quantité de chaleur de l'eau زائد la quantité de chaleur du cuivre elle est égale à 0. الان نجي نعوض les quantités de chaleur. alors les quantités de chaleur تاع الكالوريمتر خلاص ميو تاعنا حسبناها باسكو قلنا في البدايه تاع التمرين سي لو ميم كالوريمتر غادي نخدموا فيه في الاجزاء الثلاثه ا بي سي. دونك عندي ميو دو لو فوا لا كاباسيتي تيرميك دو لو فوا دلتا تي. دلتا تي هي ماذا؟ هي تي ايكيليب موان تي 1 داكوغ زائد لا كونتيتي دو شالور تاع لو اللي كان موجود في الكالوريمتر دونك سي لا ماس دو لو فوا لا كاباسيتي تيرميك دو لو فوا دلتا تي دونك سي تي ايكيليبر موان تي 1 سي توجور تي فينال موان تي انيشال زائد la quantité de chaleur du cuivre هي ماذا؟ هي la masse du cuivre fois la capacité thermique du cuivre fois delta T اللي هي ماذا؟ هي T final T équilibre moins T initial هي T2 تساوي صفر. دونك هنا نشوف في هذه المعادله في هذه ليكواسيون المجهول الوحيد هو لا كاباسيتي تيرميك تاع لو كويفر اللي هو مطلوب منا في التمرين داكوغ. بوركوا باسكو لا فالور اون عندنا سي تاع اش 2 او عندنا لا ماس تاع اش 2 او عندنا تي ايكيليب عندنا تي 1 عندنا لا ماس تاع لو كويفر عطاوها لنا تي 2 عندنا. دونك المجهول الوحيد هو لا كاباسيتي تيرميك دو كويفر هي الوحيده اللي مجهوله. دونك واش ندير؟ ندي هادو لا كونتيتي شالور تاع الكالوريمتر تاع لو نديها للطرف الثاني دونك تولي بالناقص داكوغ ونقسم على لا ماس تاع لو كويفر اي تي ايكيليبر موان تي 2 ونلقى لا كاباسيتي تيرميك تاع لو كويفر. دونك هنا لا ميم شوز دلتا تي راكم تشوفوا خدمنا en Celsius d'accord. وهنايا بما انه لا كاباسيتي تيرميك تاع الماء عطاوها لنا سي دي كالوري بار غرام دونك ضربنا في لا ماس كيما راها en غرام اي لا فالور اوسي خدمنا بها en غرام داكور. تبعوا غير لي زونيتي باش ما تتخلطوش. لا كاباسيتي تيرميك تاع الماء عطاوها لنا سي دي كالوري بار غرام بار كلفين دونك لا فالور اون نو ديناها بالغرام ولا ماس تاع الماء ثاني هنايا ديناها بالغرام ما حولتش بصح كون عطاوها لنا اون كيلوغرام هنا لي ماس تاعكم تحولوهم ولا فالور اون نو كذلك تحولوها اون كيلوغرام. مي هنا عطاوها لنا باغ غرام دونك خليناها باغ غرام داكور. لا ماس تاع لو كويفر كذلك خليناها باغ غرام وخرجت لنا بيان سور لونيتي تاعنا راح تخرج لنا لا ميم اونيتي تاع لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد دونك خرجت لنا 0.55 كالوري باغ غرام باغ سلسيوس ولا باغ كلفين سي لا ميم شوز داكور. فوالا دونك هذا الجزء الثاني اللي هو سي البي باردون. الوغ الجزء الثالث والاخير من التمرين سي لا بارتي سي. دونك لا بارتي سي هنايا واش درنا؟ عندنا لو ميم كالوريمتر داكوغ حطينا فيه اون كونتيتي تاع الماء والان حطينا ان مورسو دو غلاس كي تي ا موان 10 دوغري سلسيوس. دونك كذلك هنا عندي 3 اجسام دونك عندي كالوريمتر عندي لو ليكيد وعندي لا غلاس يساوي صفر. الوغ هنايا لي كونتيتي شالور كونتيتي شالور تاع الكالوريمتر هي ماذا؟ هي لا فالور اون نو فوا لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد فوا دلتا تي اللي هي دائما تي فينال تي ايكيليب موان تي انيسيال هي تي 1. نجي لا كونتيتي شالور تاع لو
اللي هي ماذا؟ هي لا ماس تاع لو ليكيد فوا لا كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد فوا دلتا تي ايكيليبر موان تي 1. نجي الان لا غلاس. لا غلاس هنا التمرين واش قالنا وصلت à une température T équilibre de combien de 28,4 degrés Celsius. ما معناتها لا غلاس داب كومبليتمون مي لا غلاس il était à moins 10 degrés Celsius. دونك واش صرا لهاد لا غلاس؟ هاد لا غلاس تبدلت الحاله الفيزيائيه للماده تاعها. دونك لا كونتيتي de chaleur de la glace هنا راهم غالطين في لي زانديس. هنا كونتيتي تشالور تاع لو H2O وهنا كونتيتي تشالور تاع لا غلاس. معليش صحوهم هنايا لي زانديس. دونك لا كونتيتي تشالور تاع لا غلاس تاعنا هنايا مانيش عارفه لا شفتو كنا في الكور كنا باش نخرجوا هذه كنا نرسموا ايشيل باسكو هذا الحل عطاوه لي كيما هكذا علاه ما قدرتش نموديفي فيه. كنا نرسموا ايشيل دو لا تمبيراتور كنا نديروا لو 0 دوغري سلسيوس ونحطوا لا تمبيراتور تاعنا موان 10 دوغري سلسيوس ونحطوا لا تمبيراتور تاع ايكيليبر هنا تاعنا 24.8 دوغري سلسيوس 28.4 دوغري سلسيوس ونحسبوا لي كونتيتي تشالور تاعنا. الوغ كاسكو فا افوار لا غلاس تاعنا راح تطلع لا تمبيراتور. تخيلوا معايا راني رسمت هنا ايشيل مستقيم كيما هكذا داكوغ عندها اون فلاش وحطينا لو 0 دوغري سلسيوس قبل حطينا موان 10 وهنايا بعد الزيرو حطينا 28.4. دونك عندنا من لا تمبيراتور موان 10 حتى الزيرو جو في افوار اون كونتيتي de chaleur qui va la recevoir راح يستقبلها هذاك القطعه تاع الجليد تستقبلها من ماذا؟ من الكالوريمتر ولو تاعنا لو شوت داكوغ. راح تستقبل هذيك اون كونتيتي de chaleur راح يطلع من لا تمبيراتور موان 10 حتى ل 0 دوغري سلسيوس مي يبقى توجور غلاس. دونك هاد لا كونتيتي de chaleur هي ماذا؟ هي ام غلاس fois la capacité thermique de la glace fois delta T. delta T هي ماذا؟ هي T final moins T initial. T final هي هنايا ماذا؟ هي لو 0 دوغري سلسيوس. و T initial تاعنا هنايا تي اي هذا ماشي تي 1 تي اي داكوغ. هي لا تمبيراتور تاع لا غلاس تاعكم اللي هي موان 10 دوغري سلسيوس داكوغ. انسويت الان وصلنا لزيرو. زيرو واش راح يصرى؟ هنا زيرو لازم له اون كونتيتي de chaleur de fusion. هاد لا كونتيتي de chaleur de fusion هي عباره عن ماذا؟ هي ام غلاس فوا لا chaleur latente de fusion ولا ان غلاس فوا لا chaleur latente de fusion. ça dépend la chaleur latente de fusion l'unité تاعها. دونك الا كانت سي دي جول بار مول دونك نضرب في ان لو نومبر دو مول. اذا كانت سي دي جول بار كيلوغرام ولا بار غرام نضرب في لا ماس داكوغ. دونك هنايا درنا سي ام غلاس فوا لا chaleur latente de fusion. الان خلاص لا غلاس تاعنا كامل دابا زيرو دونك تطلع لا تمبيراتور تاع حتى ل 28.4 دونك خاصها اون كونتيتي de chaleur باش يسخن. دونك سا سغا لا ماس دو غلاس باسكو لا ماس ما تبدلش حتى وصبح لا غلاس تاعي ليكيد فوا لا كاباسيتي تيرميك مينون سي با دو لا غلاس سي دو لو ليكيد. خلاص لا غلاس تاعي داب دونك سي لا كاباسيتي تيرميك دو لو ليكيد فوا دلتا تي. دلتا تي هنايا هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن تي ايكيليبر تي فينال داكوغ موان تي انيسيال. تي انيسيال شا كانت زيرو اللي هنا هو راه مسميها لكم تي فينال داكوغ. دونك انا هنايا نعوض كامل هاد لي كونتيتي de chaleur في هادي داكوغ ونخرج المجهول الوحيد هو لا chaleur latente de fusion. نعاود نشرح هادي. جيسبر كنتوما راكم تتبعوا فيا وترسموا لي شيل اللي قلت لكم عليها لي شيل دو تمبيراتور. دائما كيكون عندنا لا غلاس وراح يذوب ولا ما راحش يذوب ولا رسموا لي شيل تاعكم ولا حتى الماء يتبخر داكوغ. ça veut dire je vais passer par 100 degrés Celsius داكوغ. ونعاود هنا نحل بين قوسين قلتها لكم في الكور المره اللي فاتت. هاد لو 0 دوغري سلسيوس ولا 100 دوغري سلسيوس اللي هما تعتبر درجتين حرارتين بالعربيه شو ان دو شيرشي لي مو سي دي تمبيراتور وين عندي ان شونجمون ديتا فيزيك دو ماتير. معناتها عندي 0 دوغري سلسيوس هي درجه الحراره وين راح تتبدل الحاله الفيزيائيه تاع الماده. مثلا من ليكيد يصبح سوليد ولا من سوليد يصبح ليكيد. 100 دوغري راح يروح مثلا الماء من ليكيد راح يصبح فابور يتبخر ولا لا فابور راح تصبح ليكيد. دونك هادو سي دو تمبيراتور امبورطونت جو بريسيز هنايا à la pression atmosphérique. داكوغ جو دي بيان باسكو خلاص ما راناش حنا غادي نبقاو غير اون بروميير اني. العام الجاي راح تقراو ثاني الترموديناميك في الدوزيام اني. لا تمبيراتور هادو تاعنا اللي حنا 0 و 100 دوغري فقط كي تكون عندنا لا بريسيون اتموسفيريك. اذا كانت لا بريسيون تتبدل هاد لي تمبيراتور تاعنا اللي راح الماء يذوب فيهم ولا يصبح لا غلاس ولا يتبخر ا 100 دوغري راح لي تمبيراتور هادو يتبدلوا بدلاله la pression, c'est-à-dire la pression يتبدل. دونك هنايا عندنا لو زيرو باسكو رانا دون لا بريسيون اتموسفيريك داكوغ.
ما تنساوش باللي جينيرالمون سور تير رانا اذا كنت انا على نفس مستوى سطح البحر دونك لا بريسيون سي لا بريسيون اتموسفيريك دونك بلوز او موان كاين دي ريجيون مثلا بريزيل مكسيك ولا تتبدل شويه لا بريسيون تبدل على حسب المستوى تاع سطح البحر كيكونوا في نفس مستوى سطح البحر عندنا لا ميم بريسيون سي لا بريسيون اتموسفيريك دونك نعاود نرجع حنايا حاولوا ترسموا معايا لي شيل هنا حاولوا ترسموا اي شيل دونك ديروا خط كيما هكذا ديروا ان فلاش داكور دونك هذا نسموه حنا ايشيل دو تمبيراتور دونك ديروا تي بين قوسين دوغري سلسيوس داكور حطوا الصفر داكور هنايا في الوسط حطوا منا ناقص 10 وحطوا منا بعد الصفر 28.4 دونك ديروا من موان 10 حتى للزيرو ديروا هكا خط كيما هكذا منحني دونك هنا واش عندنا اون كونتيتي شالور هذه الاولى لا كونتيتي شالور الاولى اللي هي لازمه لا كلاص باش يسخن يطلع لا تمبيراتور من موان 10 حتى للزيرو دونك سي ام غلاس فوا سي غلاس فوا دلتا تي هي ماذا هي دائما تي فينال اللي هي 0 دوغري سلسيوس موان تي انيسيال هي تي 1 اللي هي هنايا ناقص 10 دوغري سلسيوس داكور Ensuite, à 0 degré Celsius, la glace il double complètement يصبح liquide. Donc, la quantité de chaleur c'est M glace fois la chaleur latente de fusion. الآن من 0 ça يصبح عندي l'eau liquide راح تطلع la température تاعها يسخن حتى ل 28.4. Donc, هاد la quantité de chaleur هي M glace parce que قلت لكم la matière la masse تاعها ما تبدلش تبقى كيما راها même l'état physique الحالة الفيزيائية تبدلت la masse تبقى كيما راها fois la capacité calorifique de l'eau liquide الآن parce que ça y la glace داب fois delta T alors delta T c'est toujours T final moins T initial donc T final اللي وصلناها c'est T équilibre اللي هي 28.4 moins T هنا اللي نسميها لكم F هي 0 degré Celsius ونخرج لا chaleur latente de fusion تاعنا اللي هي مجهولة وتلقاوها c'est 80.12 calories par gramme علاش باسكو خدمنا بلي ماس تاعنا كامل هنايا اون غرام داكور ولونيتي تاع لي كاباسيتي تيرميك تاع لو ليكيد وتاع لا غلاس كامل خدمناهم بار كالوري دونك تخرج لكم سي دي كالوري بار غرام راكم تشوفوا ما كاينش كلفين داكور ما كاينش كلفين ماشي كيما لي كاباسيتي تيرميك نو هذه سي اون شالور لاتونت d'accord donc c'est toujours soit c'est des joules par gramme ou par kilogramme ou la calorie par gramme par kilogramme ou là c'est des joules ou calories par mol d'accord soit c'est des joules par mol ou la calorie par mol donc soit c'est elle est massique soit elle est molaire donc هنا بما انه خدمنا les capacités تاعنا كامل calories par gramme donc خرجت لنا c'est des calories par gramme voilà